يا صباح السعادة ويا صباح الروقان ويا صباح البخور والعطور والأرياح الحلوة. الليلة الروتيني ده بمزاج المزاج، لأنه الحمد لله انتهيت من نظافة رمضان العميقة كلها وحتى المطبخ. فبس المطبخ ما حينزل لكم الفيديو مع عادية عشان ما يطول عليكم، هنزل لكم لحاله بإذن الله. فالفنجان ده كان بمزاج المزاج صراحة، يعني عارفين إحساس النظافة كده والعطور بتاعت البخور مع المعطرات المرشوشة في البيت. فصراحة بتفرق شديد. أشرب القهوة دي وبباقي الباستا آخر قطعتين فضلت من الباستا السودانية المخزنة في التلاجة. يلا بسم الله نستعين على الشقاء بالله. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. طبعا هنشيل الديكورات القديمة دي كلها اللي خطيناها حقت الشتا. آخر ديكور للصالة عملته مع شفتوا زراعتي دي أنا زعلانة عليها. خلاص شبه دار خلاص تودينا. المهم وديت البلكونة، قلت يمكن دايرة ضوء طبيعي، يعني ما اللايت بتاع البيت. فالشغل الليلة جامد جامد. طيب هنا شلت تقريبا كل الديكورات المخطوطة. هادخل أكوي. شفت الكفرات بتاعت الكشن، عايزة مكرفسة شوية، فهبدأ أعيد عليها المكوى تاني. ما قلت لكم الليلة الشغل جامد مكوى وكده. فأكويها، نرجع للصالون تاني أو نرجع للصالة ونشوف يلا هنبدع فيها كيف. هننضفها نظافة لما ما تعرف روحها. هننضفها نظافة كده، يعني من صميم الصميم. يلا خليكم معاي ونمشي نشوف هنعمل شنو بعد نخلص المكوى. عارفين أصعب حاجة في القصة دي كلها البلكونة طبعا الأيام دي في غبار كده ناعم، فلقيتها مدمرة يعني. مع انها اتنضفت الأسبوع اللي فات نظافة عميقة، لكن كأنه ما عملنا حاجة. فشلت المفارش حقتها كلها واتنفضت تنفيض من الموت. وهبدأ أغير لها ال- أكياس المساند بتاعتها. هنا طلعت كل الكشنات اللي في الصالة وهدخلها الغسالة طوالي، ونمشي نشوف هنبدأ بشنو تاني. هنبدأ بالبلكونة ولا هنبدأ بالصالة. هنا جبت الكفرات اللي أنا كويتها، طلعت الفوانيس الكبيرة دي من السنة اللي فاتت. قلت لكم الحمد لله أنا ما اشتريت أي حاجة رمضان ده كله بالحاجات اللي عندي، ما عدا الكشن اللي هتشوفوها في أوضتي، في أوضة النوم هفرشها، اللي هو 2 كفرات بتاعت كشن. هنا طبعا المكنسة اللي ما بستغنى عنها بتاعت البخار دي، مش الممسحة، هي بتاعت البخار. طبعا دي بتنظف وبتعقم، بتعمل اي حاجة انت بتتخيليها، وريحة بتخلي لك البلاط ده بيبرك شايفين. هنا خلصتها وفرشت السجادة وهنبدأ يلا في التلميع. هنا برضو لمحتها. يلا جينا للحظة اللي بحبها انا. خلاص يلا في الفرش. هنا خطيت الصينية دي برضو قديمة عندي، والمبخر ده قديم عندي من السعودية كان، والهلال دي المضيء ده، والشمعدان اللي وريت كلها، وصاحبنا اللي اتكسر ده وصلحناه. الرجل التنورة.
وبعد ما عملت له صباع دي الحاجة الوحيدة اللي انا اشتريتها، اللي هي السكرية دي او بونبونيرايا ولا بونبونيرا. ايوه بونبونيرا. وما لقيت اصغر مقاس من ده اصغر مقاس طبعا انا لقيته المكسر اشتريته تحت للمكسرات، لانه زي ما انتوا عارفين المكسرات اسعارها طارت السما، واي زول حيشيل له واشتري له 3 4 يخطهم في اصغر سكرية عنده. فهنا رجعنا تاني للبلكونة بعد خلصنا هناك. هنا غيرت كان المساند بتاعة المرجيحة، ومسحنا بعد ما مسحنا القزاز. وهنا لاحظت انه اسمه شنو ده بعد ما فرشته الكوشن دي برضه عايزة مكوى، فشلتها حاكويها لكن بعد ما اخلص الفيديو للأسف حاكويها وارجعها محلها تاني. فما كان في وقت تاني انه انا اقفل الفيديو وامشي اكوي وارجع تاني، فمشوا عادي يعني ما تخيلوا انها مكوية ومظبطة كده. البلكونة اتنضفت نظافة عميقة، القزاز بتاع السور والقزاز باب البلكونة وكله كله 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 نظافة عميقة قلت لكم من الموت. هنا كان خلاص خلصت برضو نظفت الانتريه كله برضو اوت اوف كاميرا بمكنسة ممسحة البخار فيها يد كده، نظفت معاكم بيها قبل كده في فيديوهات. هنا بديت اخط المساند اللي وريت كلها في الفيديو الفات، الكفرات اللي هو الرجل التنورة، وفيها درجة من الاصفر، فقلت لكم هاخد معاها الاصفر، احتملت الاصفر بما انه معتمد الجولد في شايفين الجمال ده. برضو حاجات القديمة بتاعت الإضاءة دي من لندن، اللي هي ستارة النور دي عندي 2، واحدة خطيتها هنا واحدة في المطبخ، وهم كانوا 3 التالتة باظت للأسف. فشفتوها طلعتها خطيتها كده بطريقة انها تنزل على اللوحة، تدي منظر كده عجيب. والعجب لما نطفي النور ويكون ما في إضاءة بيديكم حاجة كده إبداع. يلا لحد لو وصلتوا معاي لغاية كلمة إبداع دي أخليكم مع الفيديو تشوفوا كل الحاصل شنو. الفيديو ده حينتهي وحنخش على غرفة النوم والغرفة التانية والغرفة التالتة ما صورت عشان الفيديو ما يطول لكم أكتر من كده. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
طيب هنا دخلنا الغرفة واتنضفت طبعا برا الكاميرا برضو عشان الفيديو ما يطول لكم. دي برضو كانت الكوشن دي عندي، الكفرات دي قديمة. قلت لكم الفيديو ده كله برعاية الحاجات القديمة في البيت. ما عدا 2 كفرات هشوفها في غرفة النوم. ده برضو جديد، كان اشتريناه ب120. دي الحاجات اللي اساسا اشتريتها، بس معظم الحاجات حرفيا كده من حاجاتنا القديمة ما يحتاجنا. هنا خلصنا الغرفة دي ورجع دخلنا غرفة النوم. آه برضو ما في حاجات كلها. المفرش ده كان جديد ما فرشته، فقمت فرشته قديم عندي برضو من لندن. دي الحاجة حرفيا، دي الحاجة الوحيدة اللي انا اشتريتها، الكوشن دي اللي هي كان الجوز ب90. وريت كلهم في فيديو المشتريات. هي والفانوس وبتاعة التلاجة اللي هي التحصين اللي بيتعلق بالمغناطيس في التلاجة. هنا خلصنا من الغرفة، ولو وصلتوا معاي لغاية هنا ما تنسوا اللايك والاشتراك في القناة لو لسه انتي تشاهديني وما اشتركتي. اشتركي وفعلي جرس الكل ليصلك كل جديد، واكيد الجاي احلى. لو لاحظتوا الكومود كله مليء ادوية في الجنب حقتي انا، كل ادوية دي بتاعت التهاب باخد فيها لأسبوعين الحمد لله. وصوتي لسه متغير كان انتبهتوا ليه. كده خلاص الغرفة برضو انتهت. وكده اي غرفة خطينا فيها زينة. عملنا هنا الكوشن، هنا دي التسريحة. شايفين الخاتة بالجنب دي عطور سالي خلت غرفتها وجات كل حاجاتها ومكياج خاتة هنا. فانا كومته لها بالجنب هنا عشان تجي تشيله وتخلي لي، لان انا معظم حاجاتي خدتها في الحاجة زي النيش دي خدت فيها مكياجي وعطوري عشان ما ازحم التسريحة. بس هي ستيل حتجي تعمل لي مكياج، تعمل مكياج لروحها.